يا رب يا رب. السلام عليكم. اهلا. كيفك سيدنا؟ اهلا اهلا، كيف حالك؟ شري. داخل على الله وعليك. تفضل. بدي رجع خسارتي، خسران بالاشانصي 100 مليون. ايوه. دخيلك حول لي ب 10 مليون. 10 مليون. دخيلك انا بجيرتك. ولك اذا بتضل تخسر انت ولا؟ لك ايوه، شو بدي اسوي؟ والله هيك انوعدت. هالشجره يعني ورقة يابس هيرر معه. لك ايوه والله ما استفدت شيء من الشجرة، ليك الاشانصي صارت بدم مقدمي. ما عاد مصاري، جايب مصاري. والله بقى معي ليرة. معك ليرة خي، عليك كسر 40 مليون ورهنت لي بيتك على اساس تبيعه وطلع متضرر بالزلازل، ما استفدت يا منه. خيي واذا متضرر بالزلازل دخيلك بدهم يعطوني 30 مليون علاه. خيي ما في، بتجيب لي مصاري. الزلزال دمر لي بيتي والاشانصي دمرني، دخيلك ب 10 مليون. ولك عليك كسر 30 مليون ولو. شو بدي اعمل؟ رو دبر حالي. رو. يعني انت معك وحده تكتي. معي خدها بدك، بس جيب الله ينعل على الاشانصي. رو عمي رو. الله ينعل على الاشانصي خربت لي بيتي. السلام عليكم. شو هذا ولا شو عمل في حاله؟ والله بعتها لايدي. ولك بعتها لايدك عن جد بدك تحكي؟ اي بخوتي مشان الاشانصي، وهي جبت لك تحول لي كاش. ولك يا زلمة طيب بدك تبيع لايدك تبيع اياها، مين قال لك انا بتعامل بالاعضاء؟ والله العظيم يا زلمة وايدك طويلة كانت لازمتني كثير. ايدك طويلة؟ إيه هلا بتبيع ثاني بتبيع اياها. دخيلك فيني بدي كبس فيها دخيلك. تشتري ثقة؟ ولك بشتري ايه؟ والله العظيم. بس ديتك اهم. يلا بلكي ان شاء الله بربح، والله حول لي على هلا بحول لك العين ان شاء الله. صار السجرة ان شاء الله. دعيني ربك لا تنساها، حول لي فورا حسيبي. عيني ربك برجع لك، برجع لك. يلا يلا. السلام عليكم. اهلا عليك السلام. ولك شو حالك عملت فيني؟ شفتني مدمن اشانسي. ايه فلازم بدك تاخذها لاجلي، بتاخذها لايدي. يعني حطيتوني بالبنج وشلتها لايدي. ما قلت لك انا ايدك طويلة بتفيدني. ليش انت مسؤول كبير يعني تتفيده؟ لك انا من شانك. طيب كيف بدي بقى كبس انا وخدها للشجره؟ بسيقانه. بسيقاني بيكبسني. خدتها لايدي يعني استغليتني. لكن شو؟ بتعرف اني خسرتي ولا ربحت بالشجرة 50000. اللي اعطيتني اياها هي بدها تعوض لك الفرق، حقها هو بده يعوض لك. شو بدك انا؟ حول لي حول لي دخيله. ولك خلص تكرم، هذه باذن الله بدك تعوض لك كل خسارته. رجع نخسر. السلام عليكم. اهلا عليك السلام. كيفك؟ شو وين اجرك ولو؟ ولك بعتها والله. يا زلمة ما خليت شيء بقى عندك. ولك لا بخوتي حول لي. ولك دمرت انت ولو. شو بدي اسوي والله؟ جا واحد بيدي بخوتي ياخذها لاجري قال عجبته. لك ليش ما بعتني اياها الي طيب؟ اخ دخيلك حول لي هيدي المصرياتي ليه؟ هيدي المصرياتي بجيبتي خدي. حول لي يا عمي. ولك يا عمي ما ضل عندك شيء قطعه بقى ولو. شو بدي اسوي والله الاشانسي بدمي. ما ضل شيء من جسدك ولو. لا حول. ليه؟ والله لا تنسى حول. خلص خلص ليه؟ اتكل على الله. بس هذيك هيدي المصريات بالجيب. ايه يلا باي. الله معك. اخ يا رب. وين هذا بقى بيبين علينا؟ اختفى حسه وقطعوا لرزقنا يا زلمة. لعن. مرحبا حبيب. بسم الله الكريم، اهلا. كيفك شو اخبارك؟ شو معك طالع من هنا ولو؟ دخيلك انا بجيرتك بعتن لك كل اعضائي. والساعة ما ضل غير راسي. ولا ربحت من ورا الاشانسي. والله ما ربحت غير 50 ورقة. والله السجرة والتكبس خرب لي بيتي. دخيلك داخل على الله وعليك. شو بدك هلا يا زلمة؟ بتشتري لراسي. راسك ما حيجي اعضائك طلعوا غير صفحة السراك البشري. لعنها. كمان عندي 10 روس مثل راسك كله تبن. محشية التبن ما بينبعني. كله محشي تبن ما بينبعني. اشتري لراسي والله كيس راسي. والله كله والله مثله مثلي. الله يخلينا الاشانسي يا عمي والله العظيم شفنا الرزق على وشك. دخيلك دخيلك اشتريه لراسي. ولك بقول لك ولك ما يصير لك، ما يصير لك راس مثله راس اهبل ولو. لا والله ما يصير لي رزق الهبل المجانين على الهبل. والله في رزق. دخيلك اشتريه. خلص خلص يا عمي. حول لي وحده بس كيف بدي كبس بقى. والله ما بعرف. كيف بدك تكبس صحيح؟ بتجيرني. بدي دوب مثل بدي دوب مثل الحزوف. دوب عمي دوب، اخ الرزق جيتنا من غامض علمه.